يا جماعة كرمال الله إذا إجت المعارضة بس تعرفوا أنا بين ما يجوا رح كسر لوحة، لوحة يفضح عرضه شو حاطط صور نرجسي هاد. هي صورة باسل الأسد مع إنه مات قبل ما يحكمنا، بس ما مشكلة مشان أخوه. حاليا أنا ببيت الرئيس. هي طالع على غرفة ثانية، طالع على غرفة ثانية حاليا، طالع على غرفة ثانية، ما بعرف شيء. أنا حاليا حاول أهرب، أنا حاليا بدي أحاول أهرب، أو مو أهرب، روح زور قصر المهاجرين لكون أنا أول شخص بفوت، لكون أنا أول شخص بفوت على بيت الرئيس وعلى قصره بالمهاجرين. بس إن شاء الله ضل عايش وقتها. يخرب بيت. شوف نحن وين، شوفوا نحن وين.